اريد من عندك اتصال هاتف، يا اما على امك يا اما على ابوك، تقول ما شفت بنيه حلوة بالسوق وعجبتني، واليوم اريد اخطبها، ما بيها اي مجال، اتفقت وياها. الو، ها يمه، ها شلونك يمه؟ يمه، انت مو تريدين تزوجيني لو لا؟ انت مو تريدين تزوجيني؟ لو لا؟ لقيت مرة بنت حلال بالسوق تخبل ومتعاينه ومعلمه. ما تاكل خرا، ليش؟ فشل من عندي. ها لا، ما علمان، بس انا لقيتها، ما ارجع البيت، انا من ارجع اسولف ليش؟ ليش مو هسه؟ ها والله ابد ما ارجع للبيت اذا ما اخذها. ليش؟ هي الامهات. سدد التليفون العديد. ها never. طيب، السؤال الاخير، اريد من عندك اتصال هاتفي، يا اما على امك يا اما على ابوك، تقول ما شفت بنيه حلوة بالسوق هسه وعجبتني واتفقت وياها، لازم اخطبها، ما بيها اي مجال. الو. الله يساعدك. هلا بيك. شلونك؟ الحمد لله. اقول لك انا اليوم شفت وحده بالسوق. ها؟ شفت وحده بالسوق اليوم. ايه. اي، عجبتني، اتفقت وياها على زواج. خطبت لي اياها اليوم. ايه، اذا تتحب من يوم يوم خمسة من امك يا تجي المرة الجاية تاخذ. ايش قد؟ ما لي دخل، تخطب لي اياها. ها؟ اليوم تخطب لي اياها، هسه ارجع للبيت تخطب لي اياها. اغلست لها. يعني روح روح قبل بس. ليش غيرت امي؟ ها من هسه تبريت مني. ليش بطران؟ اليوم عجبتنا، شفتها بالسوق. اريد من عندك اتصال هاتفي، يا اما على ابوك يا اما على امك. الو، السلام عليكم. الو، السلام، هلا علاو. شلونك عمي؟ هلا. شلون صحتك؟ الله. اقول لك، اريد اقول لك شغله بعد انا ما اقدر اضم عنها هي. شنو يا عمي؟ قول. اني متزوج بالسر وهسه متورط. شلون عمي؟ متزوج بالسر وهسه متورط. هاي انت عمي؟ يعني انت حتى ابوك وامك ما هم راحوا المكة، انت ايش تسوي من وراهم؟ ما اقدر بعد، صارت هاي السالفة واريد لها حل، اريدك انت تعالجني. ايش ورطك؟ ايش ورطك؟ بس ايش ورطك انت؟ بعد صارت هاي واريدك انت تساعدني، ورطة وتورطت. منين عمي ذولا منين؟ بعدين اسولف لك التفاصيل، بس هسه ما ادري، ساعدني انت لا. الله طيح حظك عمي هاي السوالف، الله طيح حظك.